وهذه مقلوبتنا متابعينا، وهذه لحمتنا، وهذه دجاجاتنا. احلى عرض سوينا لكم من وسام ابو المحشي. هذا تجهيز المقلوبة. اول شيء نزلنا التمن الاحمر، وهذا الطابق الثاني حيصير اصفر. هذه المقلوبة قلبناها. بلشنا متابعينا نجهز الصينية، قلبنا المقلوبة، وهسه راح نجهز التمن. خلينا الباقلة وهذا الابيض، نوب الاحمر، وهنا ختمناها بالبرياني. وما ننسى اكيد القرنش. المتابعين، عرضنا يجي ويا ثلاثة مرق. اول ما نبلش بسيد الموقف التبس، اختارينا القيمة الثانية، والثالثة اختاريناها اليابسة. وهذه لحمتنا، الضلعة نزلت على الصين. هذا اول نص دجاج، وهذا النص الثاني. متابعينا، احلى صينية سوينا لكم للعزايم وللولايم، مقلوبة دجاج ولحمة ونصين دجاج وثلاثة مرق ومقبلات اثنين، كل هذا ب35,000 دينار. هذا عرض لمدة 5 أيام، وراح تجي وياه هدية خصم 20% من النقاش على أول 10 طلبات.